إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله ما شاء الله ما شاء الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. الله ما شاء الله ما شاء الله جميل. لنفذ البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. ربي يحفظك ويحميك من كل شر الحاسد والحاقد ويفرج همك، وربي يفرحك بفرحتك. ما شاء الله أحسنت. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله ما شاء الله. نعم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. أحسنت أحسنت جميل ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله في عمرك ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد
كلمات ربي. جميل جميل جميل، أحسنت. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله، اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. أيوة جميل جميل ما شاء الله. يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. ما شاء الله ما شاء الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت ما شاء الله. الله ينور عليك هذا عبد الباسط، صمت في تقليد جيد جميل. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر الله أكبر. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سلام. الله أكبر الله أكبر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ناري التكبير ناري التكبير. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.